إلهنا وسيدنا ومولانا، يا من يدرأ الشرور والمخاطر، يا من يدرأ الشرور والمخاطر، نعوذ بعزتك وقدرتك من شر ما نجد ونحاذر. اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة يا ذا الفضل والعطاء والمنة. اللهم اجعل ما أصابنا من هذه الجائحة اجعلها تكفيرا لسيئاتنا ورفعة في درجاتنا، واجمع لنا فيها بين الأجر والعافية. اللهم اصرف هذا الوباء عنا وعن المسلمين وعن العالمين يا رب العالمين.